ولك تستعبط انت وتزهل مال تشردون من عندنا من العماير، ها، وتصيرون زلم ونقتل سكواتكم اللي متحالفين انتو وياه، داخلين stream انتو وياهم ماكو، وتكمشون علينا zone. هاي انسوها. صفينا squad اللي انتو متحالفين وياه، قتلناهم ذولا. شوف صناديقهم، دلوت بيهم. فراح نجهز الوضعية انا وابو الاس، يعني اسامة وكابتن اوران، وراح ناخذ الجكسارات مالتنا ذني وراح نطبلكم ولكم. ندري بيكم كامشين zone علينا، كامشين zone علينا ذولا. لو نلقاهم روز هوك راح نلقاهم بال revive، راح نطبلهم يا ولد. شاهدوا تزهل وتستعبط. يلا حبيبي تعال، هم بال revive اكثر شيء، بال revive الجسر اللي من ال revive اكثر شيء. تمام يا ولد، دير بالكم، خلونا سوا. سيارتي احنا. ذول يسار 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 يا ولد. ويلي صاروا وكحين. لا لا لا، هنا وتزهل صاير وكح. خل اسوي له flank بالسيارة يا ولد، flank راح افتر وراهم. لا جو طايرين يا ولد، طايرين ذولا بهاي مار الروح. وقعوا كابتن حجي، دقوا finish. وقعوا ران، دقوا finish. احنا اثنين وهم اربعة بقوا. تعالوا نعنفكم انا وابو الاس. اجاهم الرد من اس وجيبه. اويلي يما يا عمري، دق knock finish مثل ما دق جماعته. تعال لك، تعال تزهل، تعال انت الثاني بالحارقه. تعال عمري، ما تجيك حارقه شردت منها. تعال هاي ال nade حضن لعد. روح دير بالك اسامة، دير بالك عمري، دير بالك اخوي، دير بالك. باقيين اثنين هم واحنا اثنين. فنشوا اثنين من عندنا واحنا فنشنا اثنين من عندهم. لا نعطيهم ال game اخوي. يلا عمري، الك واحد ولي واحد. راح تاخذه بالسياج عمري. اسامة حارقته كفو صوره. هذا عوفه حصتي، عوفه عوفه، هذا حصتي هذا. يا ولد يا ولد، سلاح عجيب ما ادري بي وين والله. شوف هنا انا رمى قبلي وقتلته لك. من ابلع من عمك العراقيين، بلعوه بلعوه، جابكم على اللعبة ولكم.